واحد الفيديو جديد. اليوم غادي نهضروا على دواء بروسبان اللي كيتعتبر واحد من الادويه الطبيعيه اللي كيعالج السعال والتهابات الجهاز التنفسي. في هذا الفيديو غادي نشرحوا مكوناته، كيفاش كيخدم، شنو هي الجرعه المناسبه، وشنو الاعراض الجانبيه اللي ممكن تلاحظوها الا كنتوا كتعانوا من السعال او البلغم ولا حتى من ضيق التنفس. تابعوا معنا باش تعرفوا كل شيء على بروسبا وكيفاش تستعملوه بامان. خليوا لي تعليقاتكم، ما تنساوش ديروا لي جيم وتشاركوا القناة باش يبقى يوصلكم الجديد ديالي والمحتوى والنصائح الصحية ديالي. مشاهدة ممتعة. بروسبان هو دواء طبيعي كيدار باش يخفف السعال ويعاون في التهابات الجهاز التنفسي. فيه مستخلص ديال نبات اللبلاب اللي معروف باللي كيعاون يخرج البلوع